الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أزول فلاون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. انا راح اليوم نحضر لكم الكاطو بالخبز اليابس. انا رحيتو، حمصتو ورحيتو، وهنايا درت شوية كاوكاو، شوية جنجلان، شوية خبز تاني خلطته معاه. هذا خبز رحيتو، حمصتو ورحيتو. هذا جنجلان باش نشبحو به من الفوق. هذه زبدة باش نديروها نخلطو به الخبز هذا والمقادير هذو. عندي هذا المربى هذا ولا مربى تاع التمر، هذا باش نخلط به، نخلط شوية مع هذا الشيكولا. عندي هاد الشيكولا وعندي هاد الكاطو، هذه نرحيها، نرحي هاد الكاطو. نوري لكم المقادير كيفاش نخلطهم، كيفاش نوجدوا هاد الكاطو ان شاء الله. راح نرحي هاد البسكويت، كلش مرحي، مازال البسكويت هادي نرحيها. كي نرحيها نرجع نوريها لكم. هذيك اعزائي المشاهدين، بعد ما رحيت هذيك ال gâteau biscuit هذاك، نزيد معاه هذا الخبز يابس، خبز مقري هذا، شوية كاوكاو شوية جنجلان، نزيد هذا معاهم خبز مطحون ومرحي، مطحون ورقيق. وذوبت هذه الشيكولا مع الاخر مع الزبدة، نفرغها هنايا. الا ما كفاتش نزيد شوية العسل هذه تاع التمر. ممكن نبدا نخلط بيدي ونشوف. بسم الله. وليك اعزائي المشاهدين، نزيد شوية الغرس معاه باش يتلم لنا. نقيتو كنديرو نضيفو معاه، وكي نكمل نخلط كلش نوري لكم باش نديرو في السنيوه. هاليك اعزائي المشاهدين، بعد ما لميتها بالاخر هذاك بالمربى هذاك، درت بالنار هذه كملتها، درت شوية واسمو الشيكولا، شوية الزبدة مع كاوكاو هذا والغرس. دوك نبلاطيها. نحلها هكذا سنيوه مدورة، بس نقدر نحلها هكذا طويلة، نقدر نديرهم رقاق، نقدر نديرهم خشن. ومن بعد انا خليت شوية الزبدة هذه، خليت شوية الزبدة باش ندوبها مع الشيكولا، نشبحها من الفوق، نزيد لها ندير لها شوية جنجلان ومن بعد نشبحها معكم ان شاء الله. هذيك اعزائي المشاهدين ندير لها في الشيكولا وشوية زبدة، ذوبتها مع الشيكولا هذه. نكمل نصقمها كاع ونزينها بشوية جنجلان وشوية مكسرات اللي عندكم، حاجة اللي عندكم زينوا بها، ونخليها تنشف ومن بعد نقطعها ان شاء الله معكم. هاليك النهاية تاع الخبزة تاعنا تاع خبز اليابس هذاك والشيكولا، مقادير ومن بعد تشوفوهم في الاخر في التقديم تاعها. نروحو نقطعوها هكذاك شغل مقروطات طوال هكذا، كل واحد يقطعها كما يحب. نزينتها بشوية جنجلان، شوية شيكولا. ولكن المشاهدين نقطع هكذا مقروطات. انا كنت عماني، انا دوك نهضر نقول لهم دوك هضر معاكم امير يا خير. نقول لهم دوك هذوك امير. هاي لك كيفاش خرجت الكاطو تاعنا اعزائي المشاهدين. هذوك امير هو يقدم لكم، يقول لكم كيفاش خرجت. خرجت بنينه هايلة. خرجت بنينه هايلة. شاركوا في قناة. وشاركوا ديروا لنا j'aime. قولوا دوك ندوقوا. دوك ندوقوا. نقول لكم الا بنينه. نقول لكم لا بنينه. كيفاش جات؟ خرجت مليحة. كمل هذيك الحبة، كمل كلها. خرجت مليحة. ديروا لنا j'aime. مع السلامة. نحبكم. نحبكم.